عليكم. كما تلاحظون، الشعب المغربي يخرج إلى الشارع تعبيرا عن الفرح بالانتصار على المنتخب النيجيري والتأهل إلى المباراة النهائية. حنا فرحانين بالفوز ديال المغرب وكنتمناو هاد الكاس يكون ديالنا. تحية لوالديا وصحاباتي، تحية بحال بحال بحال. ديما المغرب، ديما المغرب، ال finale، ال finale، ال finale، غادي ناخذوا la coupe. حنا فرحانين بزاف بالفوز ديال المغرب وكلشي يفرح معنا، وحنا اللي غادي. كان الماتش le bon match، le bon match. صراحه، بكل صراحه، انا جيت ميريكان نتفرج في المغرب، والمغرب ديما مغرب في المغرب. وتحية لك. حنا فرحانين بزاف الماتش المنتخب المغربي مع النيجيري، كنا متوقعين اننا غادي نربحوا والحمد لله نجحنا، وان شاء الله في ال finale وحنا غادي نديو الكاس ان شاء الله ديما. فرحانين بزاف هذا الربح، وان شاء الله غنديو لك la coupe ال finale لينا ان شاء الله، وديما مغرب وفرحينا ديما، الله يفرحهم ديما، ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. اليوم المقابلة، واحد دقيقه، المقابلة كانت زوينه، غير كنا بغينا شي 2-0، ماشي مشكل، ان شاء الله في ال finale شي 3-0. ديما مغرب. وكاين الركراكي واخا عصب اليوم، ولكن هانيه ديزا عواشر، وديما مغرب والكاس ديالنا ويبقى هنا ان شاء الله، الكاس ان شاء الله. المباراة ديال اليوم ما كانش في المستوى، والاسود الاطلس قدموا داكشي اللي عليهم. هاني واخا فهمتي بقى الماتش 0-0 ماشي مشكل، وديما مغرب. وهذا ديما Maroc، ديما Maroc. Bye bye Algérie. ديما مغرب، شوف ديما مغرب، ديما عسكر وكاع الشراد ولاد الناس، واخا ما لعبناش مزيان هاي باقي السنغال. ديما Maroc، ديما وكريكي. السلام عليكم. بعدا هي الاولى، وكنبغي نقول لكم باللي المقابله ديما مغرب، فرحانين بزاف، ديما عسكر. Bye bye، bye bye Algérie. مشات لي وريقه بسبابهم، هاني يلاه مشات لي وريقه بسبابهم. هاني انا الوالد مكوطي هاني. سعيدة جدا. ديما المغرب. أفواج المغرب. أفواج كثيرة كما تلاحظون. المباراة صراحة كانت جميلة، كنا كنطامعين في أننا نتوجوا بلا ما ندوزوا البيلانتيات، mais القدر صيفطنا أننا ندوزوا بيلانتيات، وديما مغرب. وتنشكروا جميع الناس اللي دابزوا على هذه الفرقة هذه ودابز اخويا وليد، ها هو اخويا وليد شكرا. السلام عليكم، حنا جينا من مكناس، حنا ثلاث دراري جينا نتفرجوا في الماتش اليوم، ومقابله الصراحة كانت صعيبة شوية، الاندفاع كان صعيب بزاف، جوج فراقي في واحد المباراة اللي كبيرة بزاف. وتنشكروا المنظمين المزيانين اللي نظموا هذا الشيء اللي كاين في الرباط، هذا الشيء خيالي، هذا الشيء الناس ديال اوروبا وتيتصدموا. عندي خويا كان في فرنسا جا قال لك هذا الشيء في شكل، هذا الشيء راه ما لقيناش في فرنسا. وتنشكروا المنظمين وتنشكروا الناس اللي كيسهروا على هذه المدينة هذه، وتنشكروا جلاله الملك والله ينصر سيدنا وتحياتي. الله ينصر سيدنا. وهذه الصراحة كانت احسن بطوله في افريقيا كاملة، دازت احسن بطوله في افريقيا. وكما قلت مبروك المغاربة كاملين، مبروك المغاربة كاملين، مبروك لجلاله الملك محمد السادس، وديما مغرب. الحمد لله اليوم ماتش كبير من عند اللعابه، داروا bon match تبارك الله عليهم. تشكروا بونو وليد الركراكي وكاع اللعابه، والحمد لله داز ماتش خيالي، والعقبه ان شاء الله ال finale يا ربي، ان شاء الله ال finale تا هو الكاس. وديما مغرب، ديما مغرب، عاش الملك، ديما مغرب.